Hello mes amis, مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد GRH. Donc aujourd'hui je vais essayer d'expliquer un peu هذا الموديول. غادي نبدا بلا première partie. اول حاجه تحت الشعار ديالنا دائما نوض تقرا الوقت راه ما باقيش. دونك نبداو ديريكتومون بالبلان ديال هذا الموديول. اول حاجه غادي نبداو بالبلان ديال هذا الموديول. غادي يكون فيه 7 بارتي. البارتي الاولى غتكون على لا فونكسيون دي ريسورس هيومان. البارتي الثانيه غتكون لي زاسبي جوريديك دو لا فونكسيون، يعني ديال لا فونكسيون اللي هي ريسورس هيومان. La troisième partie, la planification des RH. Partie الرابعة, analyse des emplois. Partie الخامسة, évaluation des emplois. Ou partie 7, concept lié à la GPE, يعني gestion prévisionnelle des emplois et des compétences. هنا غادي يكون غالبا غادي يكونوا اكثريه كاينين بزاف ديال المفاهيم والديفينيسيون خصنا نشوفوهم في هذه البارتي، غتكون مهمه. عندنا البارتي 7 غتكون فيها ديمارش ديال جيستيون بريفيزيونيل دي emplois et des compétences. دونك اول حاجه جيستيون دي ريسورس هيومان، غادي نعطيو واحد التعريف ديالها. هاد لا جيستيون دي ريسورس هيومان anciennement la gestion du personnel كان سميتها شحال هادي gestion du personnel، اليوم ولات la gestion des ressources humaines et l'ensemble des pratiques mises en œuvre pour administrer, mobiliser et développer les ressources humaines impliquées dans l'activité d'une organisation. Donc هاد لا جيستيون دو ريسورس هما هي واحد المجموعه من التطبيقات اللي جات باش تواكب لنا الاداره وتطورها، وكذلك دير واحد التعبئه ديال لي ريسورس هومان. دونك شنو هما لي ريسورس هومان؟ حنا هضرنا هنايا لا جيستيون ديال ريسورس هومان. حنا غادي نشوفوا شنو هي غير الريسورس هومان. شنو هما الموارد البشريه؟ الموارد البشريه sont l'ensemble des collaborateurs de tout statut. هما ديك الخدامين اللي كيكونوا في جميع في اي حاله، اما كيكون في لي زوفريي، اما كيكون امبلويي، اما كادر ولا ديريكتور. المهم هادو كاملين سو سون دي ريسورس هومان، موارد بشريه كيكونوا خدامين في لونتربريز. دونك غنشوفوا لي زوبجيكتيف دو لا فونكسيون. غنشوفوا هاد الفونكسيون جي ار اش شنو هما لي زوبجيكتيف ديالها، علاش جات. دونك لا بروميير اوبجيكتيف سي اتيري. Attirer, ça veut dire باينة، يعني ما فيها شي حاجة تشرح. vers l'organisation le nombre suffisant de personnes possédant des habilités et de l'expérience. Donc كتأتيري لنا الناس اللي محتاجاهم اي entreprise ويكونوا عندهم des habilités قدرات و l'expérience اللي هي تجارب. conserver l'objectif الثاني conserver تحافظ عليهم، الناس اللي معاها كتجيبهم وتحافظ عليهم، يعني من خلال كيبنيو لا جيستيون دو لا كارير، كيبنيو المسار المهني مع شي شركه. دونك لا جيستيون دو لا كارير هي فاش كتبني واحد المسار مهني في واحد الشركه كيتسمى درتي واحد باغي دير معها واحد لا جيستيون دو لا كارير ولا درتيه معاه. البروموسيون انترن هما ديك العروض اللي كديرهم، ديك التسهيلات اللي كديرهم مع لي ريسورس هومان داخل الشركه. ديفلوبي كديفلوبيهم اللي خدامين معاهم، بغات ديفلوبيهم باش من خلال فورماسيون، لي فورماسيون راه معروفه. موتيفي ساتيسفير خصهم يكونوا دائما كيحفزوهم باش par l'évaluation des performances des salariés et la rémunération au mérite, bonne communication avec les salariés et les représentants des salariés. Donc هنايا كيشوفوا كيديروا لنا l'évaluation ديال الاداء ديالهم، كيديروا تقييم الاداء ديال هاد لي سالاريي ويعوضوهم حسب الاستحقاق. وكذلك خص دائما في واحد الشركه خاص تكون بون كومونيكاسيون افيك لي سالاريي، ضروري من لا بون كومونيكاسيون.
être efficace هاد la fonction ديال GRH بايش par l'acquisition et la conservation de RH qualifié يعني من خلال اكتساب وكذلك الاحتفاظ بواحد القدرات اللي هي مزيانة يعني واحد ال RH اللي هي qualifié qualité de travail satisfaisante, contrôle des coûts, de l'absentéisme et la rotation du personnel يعني خصهم الكاليتي دو travail تكون مزيانة وكذلك يعرفوا يسيروا التكاليف اللي غادي يبقاو يتغيبوا عليهم مثلا لي بيرسونيل دونك هادو هما لي زوبجيكتيف essentiels ديال لا فونكسيون RH ولا GRH. عندنا l'emploi هاد البارتي الاولى يعني داخل فيها لومبلوا دونك هاد لومبلوا شنو فيه لومبلوا كيدوروا به 4 ديال الحاجات اللي هما تري اسونسييل بحال اول حاجه كاين البوست ماشي هو الاول المهم كاينه بوست كاينه تاش كاينه جيستيون كاينه اوبيراسيون يعني هادوما قريبين بعضياتهم عندهم واحد القرابه مع اللومبلوا قرابه كبيره دونك هنايا عندنا واحد التعريف ديال اوبيراسيون تاش بوست امبلوا وزايدين معاهم هاد الجيست والفونكسيون دونك اول حاجه عندنا جيست شنو هو الجيست toute action observable accomplie par un membre de personnel en vue de l'exécution d'une opération donc هنايا اول حاجه اللي ما شرتش ليلى هذا الكور هذا راه اعتمدت على الكور ديال مدام بن عزوز بروف مدام بن عزوز اوكي دونك جو كونتيني قلنا الجيست كيكون ديك الانشطه اللي كيكونوا اوبسيرفابل يعني كنشوفوهم يعني كيكونوا مرئيين كيديروهم واحد العدد ديال لي بيرسونيل اللي خدامين في ديك الشركه ولا في اي شركه l'opération شنو هي opération toutes les composantes d'une tâche يعني هما ديك المكملات ديال ولا اللي كيكونوا كيركبوا لنا الطاش دونك لا طاش كتكون من بزاف ديال لوبيراسيون à la fois physique et mentale بعض المرات كيكونوا اما جسديه اما عقليه يعني هاد الاوبيراسيون اللي خصها دار كتكون اما فيزيك اما مونطال واش كيديروها فيها مجهود عضلي ولا مجهود عقلي requérant des aptitudes des connaissances et des habiletés دونك خصها يكون عندهم يعني كيكون فيها الواحد كيكون عنده واحد المهارات واحد لي زابتيتود عنده معارف وكذلك واحد القدرات دي زابيليتي طاش شنو هي طاش دونك كيبانوا لكم هما ساهلين ولكن باش تعبر عليهم اون فرونسي هي اللي ما كتجي صعيبه لا طاش هي بارتي دون فونكسيون دو ترافاي دان امبلوا او دان بوست يعني هي واحد الجزء اما من الوظيفه د واحد العمل ولا جزء من لومبلوا ولا جزء من واحد البوست واحد المنصب demandant un effort physique ou mental كتطلب واحد ليفور اما جسديه ولا عقليه en vue de l'atteinte d'un objectif spécifique كيكون الهدف انه يوصل لواحد الهدف اللي حاطينه انه يخدم مثالي واحد لاطاش اللي عنده بوست شنو هو بوست غتقول لي هو البوست والمنصب هو كيفاش غادي نعرفوه اون فرونسي انسامبل دو طاش هو واحد المجموعه ديال لي طاش هاد الكلمات كاملين عندهم واحد القرابه بيناتهم انسامبل دو طاش دو دوفوار اي دو ريسبونسابيلتي يعني واحد المجموعه ديال الواجبات والمسؤوليات سي ان تيرم ا كونوتاسيون انديفيدويل يعني عنده واحد الدلاله لي انديفيدويل يعني البوست كيكون خدام فيه واحد شاد واحد البوست بوست يعني كيكون شادو واحد ماشي كيكونوا بزاف الناس شادين بوست واحد en ce sens qu'il s'agit du travail régulier d'une personne il exige en conséquence des connaissances et des habiletés il exige en conséquence des connaissances et des habiletés خصو حتى هو يكون يعني يكون عنده المعارف ويكون عنده واحد القدرات des habiletés emploi شنو هو emploi تقول لي ويا الخدمه bien sûr ensemble de postes
هو واحد المجموعة ديال هاد لي بوست هادوما مجموعة يعني واحد العمل كيكون فاش كتسمع خدمة فكيكون فيها بزاف ديال لي بوست بالانواع de devoirs et de responsabilités qui regroupent un ensemble de postes ayant de caractéristiques semblables. هو واحد المجموعة ديال لي بوست ديال الواجبات ديال المسؤوليات اللي كيخدم لو سالاريي وكذلك كيجمع بزاف ديال لي بوست اللي هما عندهم القرابة كيكونوا الخصائص ديالهم تقريبا قريبين من بعضياتهم. هذا هو التعريف ديال الامبلوا. عندنا الفونكسيون هاد الفونكسيون تاهي وظيفة تقريبا بحال هاد الامبلوا terme utilisé pour résumer ce qui doit être fait pour s'acquitter des obligations d'un poste. هذا واحد التيرم اللي كنستعملوه باش نلخصوا شنو لازم يدير هاد لو سالاريي وباش يضمن الوفاء انه يدير هاد لي زوبليغاسيون دان بوست يعني يدير هاد الالتزامات اللي كاينين عنده في هاد البوست. دونك هادوما كنسميوهم كاملين بحال المكملات ديال الامبلوا. فاش كنسمعوا امبلوا كيمشي مع هادشي كامل على حساب اذا كنخصهم غير تعريف ديال امبلوا فهو هذا كنخصهم المكونات ديال الامبلوا فهما هادوما كاملين. عندنا les activités de la GRH. Donc هاد les activités عندنا 3 les activités de base ou les activités mobilisatrices ou les activités d'équilibre et de rééquilibre. Donc هادوما بثلاثه ce sont les activités principales ديال هاد GRH. ولكن حنا اليوم غادي نركزوا غير على les activités de base. Donc هاد les activités mobilisatrices ou les activités d'équilibre ou de rééquilibre ماشي ضروري اننا نشوفوهم واللي بغى يشوفهم في الكتاب ديال مدام بن عزوز يمشي للصفحه 62 و 63. دونك فيها واحد الجدول كيلخص هاد لي زاكتيفيتي موبيليزاتريس و لي زاكتيفيتي d'équilibre et de rééquilibre. ولكن حنا غادي نحتاجو خاص هاد لي زاكتيفيتي ديال لي زاكتيفيتي دو باز اللي فيهم 10 ديال لي زاكتيفيتي غادي نشوفوهم دابا. دونك اول حاجه فيها البلانيفيكاسيون دي زيفيكتيف فيها l'analyse des emplois فيها l'évaluation des emplois فيها الريميراسيون ديريكت. دونك هادشي كامل باش ما نقراهش غير هكاك غادي نشوفو انا غير لخصتهم لكم هنايا هما كاينين 10 غادي نشوفوهم بلو ديتايي في هاد الصوره. دونك ما عرفتش واش باين ولا ما بايناش بزاف غادي نخرج. فوالا دونك اول حاجه هاد لي زاكتيفيتي دو باز عندنا البلانيفيكاسيون دي زيفيكتيف. شنو فيها ramasse des données sur les RH disponibles, détermine l'écart entre les effectifs requis et les effectifs disponibles, met sur pied des plans d'action. هاد البلانيفيكاسيون هنايا راه باينه من سميه كيدير واحد البلان ليفيكتيف ديالهم كيجمعوا لي دوني ديال الار اش اللي هما ديسپونيبل كيشوفوهم شنو عندهم كيحددوا الفوارق ديال الخدامه اللي هما عندهم والخدامه اللي هما ماشي عندهم اللي هما محتاجينهم وكذلك يعني كينفذوا ديك لي بلان. اناليز دي زومبلوا. الاناليز دي زومبلوا دوزيام اكتيفيتي برينسيبال كاينه في لي زاكتيفيتي دو باز consiste à recueillir de l'information pour décrire les emplois et leurs exigences. هنايا ايضا كيجمعوا لي انفورماسيون برينسيبال باش يكتبوا لنا واحد لي زومبلوا اللي مطلوبين واحد لي زومبلوا والمطالب ديالهم يعني شنو خصهم لواحد لامبلوا. مثلا انا غادي نفتح واحد البوست باش نخدم معايا ناس فغندير شنو لي ديبلوم اللي خاصني يكونوا عند الناس اللي غيجيو يخدموا معايا. عندنا évaluation des emplois. Évaluation des emplois consiste à comparer les exigences
pour les différents emplois et aboutir à une classification des emplois. هنايا كتركز لنا انها غتقارن واحد مختلف متطلبات ديال هاد الوظائف شنو خصنا، يعني كتقارن شنو خصنا مع هادي، واش نديرو هاد الدبلوم هذا ولا نديرو هذا، باش انهم كيوصلوا للتصنيف ديال الوظيفه اللي خصهم ومع المتطلبات ديالهم. الريمونيراسيون ديريكت، عندنا الريمونيراسيون ديريكت غادي نشوفوها اكثر، ولكن غادي نشوفو شنو الديفينيسيون ديالها. et la partie de la rétribution globale que reçoit le salarié en retour de son rendement dans l'organisation. هذا واحد الجزء اللي بحال الخلصه. الريمونيراسيون فيما تسمعوا الريمونيراسيون عرف فيها الفلوس، دونك هنايا الخلصه اللي كيشبرها لو سالاريي في المقابل واحد العمل اللي كيقوم به. avantages sociaux et la partie de la rétribution globale que ne reçoit pas directement le salarié. هادو يعني ديك الحاجات اللي كيستافد منهم لو سالاريي ولكن ماشي ديريكتومون، يعني بحال مثلا التغطيه الصحيه، هادو ما كيستافدش منهم ديريكت، يعني ما كيجيوهاش فلوس ديريكت، يعني كيستافد منه ولكن ماشي ديريكت. عندنا الريكروتمون يعني فاش كنفتحوا واحد البوست كنديروا الريكروتمون واش يجيو الناس عندنا. consiste à rechercher des individus compétents qui peuvent devenir membres de l'organisation. كتركزنا على انها كتروشيرشي لنا على des individus اللي كيكونوا compétents، يعني مجاهدين، يعني قاريين ولا عارفين، يعني كيكونوا قادرين انهم يخدموا pour devenir، يعني باش يكونوا لنا qui peuvent devenir membres de l'organisation، اللي غادي يقدروا يكونوا ضمن هاد l'organisation، ماشي ضمنها يعني كيقلبوا لنا على شي واحد اللي يقدر يخدم معنا بهذا المعنى. هذا هو الريكروتمون. sélection consiste à choisir le candidat qui répond le mieux aux exigences du poste à combler. هنايا كيسيليكسيونيو اللي خصنا، مثلا كيدفعوا بزاف فحنا كنختاروا داك الكانديدا اللي كيستاجب المتطلبات ديالنا، يعني عنده قاري بزاف، عنده ماشي قاري بزاف، المهم ليكسبيريونس، اهم حاجه هي ليكسبيريونس، عنده ليكسبيريونس في الدومين، فانا ما نحتاجش نجيب واحد باقي مبتدئ ونبدا نعلم فيه. عندنا évaluation de la performance consiste à juger de la performance du salarié durant une période de temps donné. كيركزوا لنا على كيفاش غادي يحكموا على الاداء ديال هاد لو سالاريي فاش غادي يجي لونتربريز ولا في واحد المده، يعني واحد المده اللي غادي كيديروا واحد المده اللي غادي يقدروا يحكموا عليه واش صالح ولا لا. Formation fournit des connaissances et des habilités nécessaires pour que l'individu s'adapte mieux à son travail. هنايا كيديروا لهم فورماسيون باش كيطوروهم، كيزودوا المعارف ديالهم والقدرات ديالهم مزيان، يعني كيعلموهم باش يخدم مزيان في الخدمه ديالو، باش يخدم اكثر ويحصل نتائج كبيره واكثر، يعني هذا هو الهدف ديال الفورماسيون وكالتعريف ديالو. gestion des carrières offre l'opportunité aux salariés de se développer de façon progressive à l'intérieur d'un plan de carrière personnelle. هنايا gestion de carrière هي واحد الفرصه كتكون للسالاري باش يطور القدرات ديالو ويبني المسار المهني ديالو مع واحد الشركه. دونك هادو هما لي زاكتيفيتي برينسيبال جو بونس صافي كاينين 10 قلت. غادي ندير واحد غير عندنا اول حاجه البلانيفيكاسيون دي زيفيكت، حفظوهم هادوما، يعني هاد لي زاكتيفيتي واخا بلا ما تحفظوا التعاريف ديالهم، التعاريف حاولوا غير تفهموهم وحاولوا تعبروا عليهم بطريقه ديالكم. planification des effectifs, analyse des emplois, évaluation des emplois. On a la rémunération directe, avantages sociaux, le recrutement, sélection, évaluation de la performance, la formation ou gestion de carrière. Ce sont 10. Donc, غادي نكملو. هنايا غادي نشوفو هاد البلانيفيكاسيون دو لا RH
فيها هي l'activité de base يعني بها كيبداو ال RH l'activité de base qui regroupe l'ensemble des activités permettant aux dirigeants d'une organisation يعني فيها بزاف ديال واحد الأنشطة اللي كتسمح للديريجون المسيرين ولا les directeurs ديال واحد l'organisation ديال الشركة organisation الشركة en collaboration étroite et harmonieuse avec tous les niveaux hiérarchiques identifier, analyser, évaluer et prévoir les besoins en effectifs humains. باش البلانيفيكاسيون ديال RH هي باش كيديروها باش يعرفوا النيفو hiérarchique ويحددوا ويديروا واحد الاناليز ويديروا واحد الاحتمالات prévoir وكذلك يقيموا لي بوزوان ديال ليفيكتيف ديال الاشخاص اللي خاصهم. اوتر ابيلاسيون لهاد البلانيفيكاسيون دو لا RH دونك واحد الابيلاسيون اخرى كيسميوها جيستيون بريفيزيونيل دو RH. دونك كاين اللي يقدر يقراوهم planification de la RH كاين اللي يقدر يقراوهم gestion prévisionnelle de la RH GPRH كاين اللي يمكن يقراوهم planification des effectifs organisation PO. دونك هادوما بثلاثه راهما نفس الشيء gestion prévisionnelle de RH وكذلك PO و planification de la RH هما بحال يعني غير سميات عطاوهم كاين اللي كيسميوهم الاولى كاين اللي كيسميوها الثانيه كاين اللي كيسميوها الثالثه. On continue عندنا l'analyse et l'évaluation des emplois. L'analyse et l'évaluation des emplois كدار من خلال واحد جوج ديال الاناليز. اول حاجه l'analyse des emplois شنو هي كيديروا une description des tâches et définir le profil de cet emploi يعني كيحددوا كيوصفوا لنا لي طاش اللي مطلوبين وكيحددوا شنو هو البروفيل اللي مطلوب من هاد l'emploi. Évaluation de l'emploi, c'est une activité de la gestion des ressources humaines reposant sur une démarche pour analyser et comparer les exigences de différents employés au sein d'une organisation. Donc, évaluation des emplois, il y a l'activité ديال gestion des ressources humaines اللي من خلالها كدار بواحد لي ديمارش باش انهم كيحددوا ويقارنوا المتطلبات ديال هاد العمل في واحد لورغانيزاسيون. يعني ها شنو باغي انا باغي واحد يكون عنده دوغ وعنده واحد ليكسبيريونس دو طرافاي او موان ديال 2 ans ولا 5 ans المهم على حساب يحددوا المتطلبات ديالهم وكيدرسوها مزيان باش كيشوفوا واش سلاكه ولا ما سلاكاش واش هذاك هو المطلوب. عندنا gestion de rémunération. Gestion de rémunération, on peut définir la rémunération comme l'ensemble des compensations et avantages que reçoivent les employés en contrepartie de leur travail. Gestion de rémunération. Rémunération هو الفلوس money بينغا عمر يعني الفلوس شي حاجه كيخلصوا قال لك هما كنعرفوها بلي بواحد المجموعه من التعويضات والايجابيات اللي كيتلقاها الخدام ولا لومبلويي يعني حتى كيدير الكونتربارتي بواحد المقابل ديال لوغ طرافاي حتى كيخدم عاد كيتخلص. لي تيب ديال هاد الريمونيراسيون كاين دو rémunération directe ou rémunération indirecte. Direct constitue à la paie reçue à intervalles réguliers à titre de traitement salaire prime. يعني الريمونيراسيون ديريكت فهموها بهذا المعنى هذا هي ديك اللي كيتخلصوا شي حاجه كتشد الفلوس فيها ديريكت ا انترفال ريغوليير فاش كتكون بواحد الفتره منتظمه من شهر لشهر كتخلص دونك هذيك واحد الريمونيراسيون ديريكت يعني السالير بريم هذا هو المقصود بالريمونيراسيون ديريكت يعني كتخلص فيهم ديريكت. La rémunération indirecte comprend toutes les compensations qui ne font pas partie de la rémunération directe et qui font partie du contrat social liant l'employeur et l'employé. هاد الهضره كامله كيقصدوا بها هي ديك التعويضات اللي ما كتجيش ديريكت بحالاش مثلا الكونجي
الفورماسيون فانا ما كنعوضكش على شي حاجه ديريكت، يعني كندير لك فورماسيون صافي، يعني كتطور راسك. Et voilà, final. Donc, c'est la première partie اللي كنسميوها الفونكسيون دي ressources humaines. كنتمنى تكونوا فهمتوا وخديتوا فكره. هذه فيها هضره بزاف، يعني هاد البارتيه يعني غير ديال الحفاظه. اصلا هاد الموديل فيه بزاف ديال الحفاظه وشويه ديال الفهامه والخدمه. دونك البارتي سويفون اللي غادي نديرها في الفيديو القادم غتكون على البارتي جوريديك، لي كونطرا، لي تيب ديال الكونطرا اكسيتيرا، غادي نشوفوهم في الفيديو القادم. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا، وما تنساوش ابوني، لايك ولا ديزلايك ولا كومونتير، سي نيجاتيف سي بوزيتيف. مهم ما تخليوهاش خاويه باش نعرفوا المشاكل واش كاينه ولا ما كايناش. والله يسهل عليكم كامل.